اجي تعرف شحال كيتخلص الشيفور ديال طوبيس هنا في المانيا. كاينين جوج، كاين privat ياك privé، وكاين ديال الدوله. ديال privé كيبداو ب 18 اورو، 18 اورو ونص. قد ما خدمتي في السوايع قد ما كتخلص. ديال الدولة عندك salaire ان كل شهر ما كتنزلش عليه. يا حنا انا كنهضر على انا كتاخذ 3 المليون، 3000 اورو الفوق شوية ولا ناقصه شويه. يا انا كنهضر على راسي، ما يخرجش ليا شي واحد يهضر. المهم، ولكن بشرط ان انا كنخدم بالليل. انا كنهضر على راسي، كنخدم بالليل مضوبله. المهم، كاين هذيك ال Zuschläge كتزاد لك، وكاينه عاوتاني السبت والحد كيتزاد لك، كتبقى تجمع والسوايع الزايدين كتوصل هكا. هذه هي الخدمة الزوينه. الاحسن واحد بغى يجي من المغرب لهنا، كاين في اوروبا هنا، اللي ما قاريش، اللي ما دايرش شي ديبلوم كبير ولا قرا في المدرسة ولا شي لعبه. هذه اخويا فيها فلوس زوينين ومرتاح. انت كتشوف من وقت البرد شعل ال Klima، وقت السخونيه شاعل ال Klima وال Heizung. تحياتي لكم.